خلتيني أتخيلك وأنت طفلة لما قلتي لي الملك كان بيقود الأوركسترات والمعزوفات الكبيرة وعبد الحليم ومش عارفة إيه، برضو يقود أوركستر لعبد الحليم حاجة ويقود أوركستر البيبي صغيرة عندها 12 سنة 11 سنة، لا مش هزار يعني. يعني أكيد الطفولة كانت مختلفة وفيها مش طفلة عادية. أنا طفلة مشهورة يعني، يعني أنا اتشهرت وأنا عندي 9 سنين يعني. من إيه بقى؟ غنيت أم كلثوم وقتها، كانوا بيطلعوني على كرسي عشان أغني أم كلثوم وأمسك المنديل زي أم كلثوم كده. والله يعني عاملة فيها مطربة عارفة. بس فطلعت أول مرة كان في البرنامج بتاع مواهب، كان عندي 9 سنين فاتشهرت في الوقت ده. وقتها كانوا بيسموني أم كلثوم المغرب يعني، اللي هو واخدة أي واخدة الموضوع بجد يعني، عارفة اللي هو يعني مطربة يعني وأعيش وأتقمص والجو ده يعني. والأطلال بقى يعني تخيلي بقى، وقاعدة تحفظي وتقولي وتأدي يعني بغني. بس هل أثر على بقية حياتك كطفلة في الوقت ده؟ ما بتلعبيش ولا بتعملي إيه ولا؟ يعني يمكن كنت بلعب أقل من أي حد يعني. لأن أنا عارفة إن ليكي عاملة منيلة بنيلة. تفكرنيش بأي عاملة؟ العربية. العربية؟ اللي رحتي بيها فرنسا سايقة باين، ولا جز ولا لا ده ولا إسبانيا ده الموتوسيكل. ولا موتوسيكل في عاملة سودة كده؟ لا هو في عملاتي كانت سودة كتير قوي. ده كان ايش عيلة شقية. عيلة شقية بس الموتوسيكل. طبعا خدتيه. ده من ايه؟ ده بتاعك كان ولا خدتيه؟ بتاعي كده. ورحت من الرباط لكازابلانكا سايقة يعني لوحدي كده، وكان شعري طويل والكاس كده وماشية كده يعني. وسجن البوليس يعني شايف واحدة، انت عارفة الكلام ده في 74 تقريبا يعني. صغيرة يعني. يعني اللي هو ماشي من الرباط لكازابلانكا 100 كيلو لوحدي موتوسيكل وفي رمضان يعني حاجه كده يعني. ايوه امتى اللي اتسرقت منك ولا العربيه اتسرقت مني؟ ده لا انا كبيره بقى. ده انت قاعده، انتوا قعدتوا على الرصيف انت وصاحبتك ولا انت واختك؟ لا انا واختي. انا كنت انا وعيلتي. صح. انا كان عندي كل حاجه. انت طالعه بالعربيه؟ عربيتي والله. أيوة. اشتريتها وكل حاجه ورحنا. بابا كان عارف؟ ايوه كلنا كلكم. رايحين. طيب. ورايحين اسبانيا على مربيه كده، انا واختي وجوزها وماما وكلنا يعني رايحين نصيف هناك بقى، ولسه شاريه هدوم كده، والعربيه لسه جديده حمرا كانت. وانا العربيه اسمها ايه؟ اوغيزون اسمها وقتها. فطبعا وصلنا على مربيه، اول ما وصلنا 4 كل واحد مسك باب. وماما يا عيني كانت لسه بالشنط في ورا في العربيه. راحوا رامين ماما على الطريق، على الطريق كده، وخدوا العربيه بكل حاجه. بالفلوس، بالباسبورات، يا لهوي، بالهدوم. كل حاجه عارفه اللي هو كان عندنا كل حاجه. فجاه ولا حاجه. فجاه ولا حاجه. انا بقى الموضوع ده هلكنا بالضحك يعني. طبعا اي حد تاني يقعد يعيط، انا قعدت اضحك. ومنها خدت فلسفه في الحياه، انه ممكن في اي لحظه يكون عندك حاجات كتير قوي وفجاه ما تبقاش عندك اي حاجه. تتصرف ازاي بقى؟ تضحكي طبعا. انا كده
اقعد اعمل كده. ضحكت انا قعدت في كده على الرصيف انا واختي ومش لاقيين يعني مش لاقيين حاجه ناكلها بجد صدقيني والله ما عندناش جنيه خالص يعني لولا انه خالي كان بيشتغل في وزاره الخارجيه كان هو له منصب مهم جدا طبعا ما عندناش باسبورات احنا ما عندناش اي هويه لا فلوس ولا هويه ولا اي حاجه خالص يعني فبعت لنا ورقه للسفاره اللي كلمناه فبعت لنا ورقه للسفاره المغربيه عشان يدونا لسي باسيس رخصه عشان نرجع تاني تصريح بعبور يعني بالرجوع يعني فطبعا انا طول الرحله عندي هيستري الضحك طبعا ونازله بالطياره يعني من كتر ما بضحك والله العظيم يعني تقريبا كده بتكعوى في الارض يعني عارفه منظرك اه ما انتوا منظركم انتوا نازلين مدلدلين كلكم كده عندي اختي غزلان عصبيه شويه مش زي انا كول شويه اختي بقى غزلان يعني عصبيه شويه فهي يعني حد يضحك في المواقف زي كده يعني اتضايقت مني جدا يعني انا طبعا طول الوقت بضحك ذهبي والضالة ذهبي والضالة يا نسمة الصيف يا نسمة الصيف يا نسمة الصيف واضي الضيف طب كنتي بتغني ايه غير ام كلثوم بقى الفترة دي؟ كنت بغني فرنساوي على فكرة أنا يعني أنا صغيرة قوي كنت بغني أم كلثوم عند الملك لما كبرت شوية ما تعرفيش إزاي بقى ما بحبش يسمع مني أم كلثوم عايز يسمع مني فرنساوي أكتر يعني كانت عزيزة جلال أكتر بتغني مثلا حتى لما جه الله يرحمه السادات والملك عمل له حفله في القصر وكده فروحت انا وعزيزه وكان في مطربه اسمها غيتا برضو معانا عزيزه كانت بتغني ام كلثوم واسمهان ومش عارف ايه وانا بقى بغني ماتيو اديت بياف والحاجات دي فمن ساعتها وقتها كل شويه تلاقيني عماله بحفظ في اغاني فرنساوي اكتر لانه الملك كان بيحبها مني في الوقت ده يعني. مش معتادين قوي الناس يسمعوا منك فرنساوي او يمكن معتادين بس انا احب قوي اسمع فرنساوي ما غنيتش يعني. كتير على الملأ كتير على فكره يعني اللي هو قليل قوي الناس شافتني بغني فرنساوي يمكن غنيت مؤخرا يمكن مع عمرو اديب جون ريغريتوريان بتاعت اديب بياف يعني قلت منها شويه بس يمكن بس زمان وانا صغيره كنت غنيت في المغرب يعني طب ايه اللي خلاكي غنيتي نوموكيتا با بتاعت اللي هي في جو اواي أولاً عايزة أقول لك إنه كلامها جاك بغال ده يعتبر فيلسوف في عصره يعني يعني أكيد تعرفيه يعني. لا ما أعرفوش أنا هو أساساً هو جاك بغال ده يعني بالظبط يمكن تكون في نفس لا هو نفس المستوى بتاع أزنافور وبتاع وكمان بيكتب كلام يعني هو كمان عبقريته في كتابته للكلام طب قوليهولي الكلام يعني أو قولي لي مع أوكي هل هو واخد في جوه لا هو بتاعته اساسا ان مكتفا هم بعد كده خدوا الاغنيه وترجموها للانجليزي انما يا راجل امال ايه هي لحن وكلامه يا راجل طبعا هي ازاي اول مره اعرف الحكايه دي لا في جو واي دي ترجمه لان مكتفا هي الاساسيه ان مكتفا طب قوليها لي بقى معناها ايه او قوليها لي يعني بالفرنساوي علشان انا يعني ما تسيبنيش يعني ايوه نمكيت بقى ما تسيبنيش اهو يعني. عارفه انا الحاجات دي وهعمل لك اللي انت عايزاه وهجيب لك هخلي المطر ينزل زي اللؤلؤ كده بس ما تسيبنيش هخليكي ملكه مش عارف يعني اللي هو تقريبا اشوك كلام ما هو نفس الكلام نفس الكلام بس I'll make you a day like no day has gone da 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 ايوه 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 Il faut oublier tout, tout s'oublier, qui s'enfuit déjà. Oublier le temps, des malentendus et le temps perdu.
à savoir comment. If you go away, if you go away. But if you stay, I'll make you a night like no night has been or will be again. I'd sit on your smile, I'd write on your touch, I'd talk to your eyes that I love so much. But if you go, I won't cry, for the good has gone from the word goodbye. ياه شفتي؟ لو النبي غنيها لي. طبعا. وانا رغيخ مع بصي مش انا غنيت لك في غنوتك؟ طب نغني مع بعض دي. لا قولي انت قولي if you go away وانا اقول لك في كفايه لو بس رميت بقى. يا عيني يا بنتي تصعبي عليا يا حبيبتي. لا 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 ده الناس اول مره تسمع سميره او في ناس منهم كتير اول مره يسمعوا سميره بتغني فرنساوي واخش انا انقر لك في العشه كده. يلا يلا حبيبتي غنيها لي. خيانة يعني بليز في خيانة سيلفو بلي اوكي يلا ne me quitte pas il faut t'oublier tout peut s'oublier qui s'enfuit déjà oublier le temps des malentendus et le temps perdu à savoir comment oublier ces heures qui tu fais parfois à coup de pourquoi le cœur du bonheur ne me quitte pas Ne me quitte pas, ne me quitte pas. Moi, je t'offrirai des perles de pluie venues de pays où il ne pleut pas. Je creuserai la terre jusqu'après ma mort pour couvrir ton corps d'or et de lumière. Je ferai un domaine. Où l'amour sera loi, où je serai reine. Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte